مثل الكرات كل الأوقات، دوران وثبات، نلعب بكل نشاط بحرية وبانضباط. مثل الأطيار تهوى الأسفار، لكنها في انتظار عودة فصل الربيع لتعود للأشجار. مثل الرياح نسيم الصباح، إعصار لا يتاح، هكذا نكون، صعب يهون، جد ومزاح. للغش لا مجال، وسوف نكون المثال للصدق والصداقة، للباقة، للعون عند السؤال. نحسن الاختيار بأن نبتعد عن الأخطار، لكن لن نبخل بالأفضل من النصح لنكون من الأبرار.